بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وارزقنا من الكوثر آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة الله جميل جميل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير اي والله يا لطيف يا خبير.